السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامله. طلعت هذا ال commentaire باش نجاوب اختي. دوك نجاوبك. هنا في امريكا خاصه، وراني هنا في نيويورك، ما يهمش انا الدبلوم في هاد الخدمات. par exemple manucure، واحد يخدم بيتزيريا، واحد يخدم كوافير، واحد يخدم ما على باليش انا pâtisserie. donc ما يهمش الدبلوم، الصح في يدك، يدك واش تخرج. هنا ما كانش ديك الوراقي وديبلوم، هنا كاغط الدبلوم عندهم كاغط في هاد الخدمات هذه. يعني نقول فيها في هاد الخدمات، في هاد المجالات. هنا par exemple تدخل تحوس على خدمه، même l'anglais تاعك اذا ما كانش perfect ما يحوش تهضر anglais. انا خصني يدك. قلت نخدم بيتزيريا، هاك العجين خرج لي بيتزا شاب. تخدم pâtisserie، هاك العجين خرج لي كاطو شباب. تخدم كوافير، هاك ها هو الشعر خرج لي coupe شاب. تخدمي manucure، هاي la cliente خرجي لي مانيكير شباب. هذا هو اللي يهم، هذا هو الصح. ما يهم لا la langue لا ديبلوم لا كذا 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 كذا. هذه ماشي l'Algérie اللي فلان موصي على فلان ويجيب ورقة مضروبه. كاع نعرفو في l'Algérie كاين اللي jamais يدير ديبلوم و jamais راح قرا، بصح عنده ديبلوم خلص عليه. كلش مبيوع، كلش وراقي. هنا لا، ماشي كيما في البلاد.